السلام عليكم. لازم نعاود نولي لكم، نحبكم بزاف. اليوم ما راناش في la dégustation هذا الوقت، بصح puisque اليوم j'ai décidé ندير لكم un dessert، وباش ندير لكم un dessert انا لازم دائما نذوق ونذوق معاكم باش تشوفوا كيفاش l'expression كي نذوق. بصح دائما نذوق ال dessert ومازال ما تعشيناش انا وكادير، donc on s'est dit نورو لكم العشاء تاعنا واش راح نتعشاو. درت واحد العشاء، نقول لكم حاجه، الريوقي تاعو انا نقولها لكم، انا واحد من الناس راني نريق. كادر وري لهم واش راح نتعشاو، كي نكملوا العشاء ومن بعد نروحوا نديروا la recette تاعنا. OK، درنا بطاطا محمرة بالزعفران والدنيا والبصل والثوم. OK، donc هذا العشاء تاعنا. الخبز عندنا، OK، الحار ما عندناش. انا درت البلارات هاك دايرين كلاولي كلش، لا ريسه عييت نشري كلاولي كلش. اليوم بلا الحار، سمحوا لنا بصحتنا. كي نكملوا العشاء هذا نروحوا نديروا la recette تاعنا. la recette تاع اليوم dessert اللي حندير لكم c'est simple، il n'existe pas، والله العظيم والله العظيم والله العظيم 3 fois je l'ai jamais vu في حياتي. À tout à l'heure. Bon، شفتو كي كلينا هذاك ال poulet محمر بالبطاطا هذيك، نتوما طاحوا لكم ريوق، كادر ثاني طاحوا له ريوق. Bon، اليوم على كل حال la recette تاعنا c'est le dessert. Le dessert نفهمكم c'est l'irréalisable اليوم نديروه. Donc انا كي كنت صغير كان عندي واحد 8 ans 9 ans، كنا نخرجوا برا في تيبازا. Je me rappelle كي نحبوا نتمسخروا نضحكوا، يقول لك واحد واش كليت، كنا باش نضحكوا ونقولوا له كلينا الملفاي بالعدس. وانا هذه l'idée حياتي كاع هي في راسي. اليوم ان شاء الله نديروا الملفاي بالعدس، مانيش نضحك، راني صح مني. Et je suis sûr ça va top. انا بديت نوجد، دوكا داير يدور من لهيه يوري لكم واش درنا. OK، هاي تبعونا. Bon، باش نديروا الملفاي الخدام تاعي يطلع une crème fouettée. OK، نديروا une crème fouettée. وانا طيبت العدس تاعي اهو. OK، العدس هذا جبت du matériel، je vais le mixer. طيبته بشوية السكر. OK، ميكسيه، je vais faire une purée. كي ندير la purée هذيك ندير la crème fouettée، نديرو شوية agar-agar، شوية جيلاتين، غير شوية برك باش la crème هذيك تاعنا تشد. Et entre-temps طيبت la pâte feuilletée، نوري لكم c'est chaud. La pâte feuilletée درت لها شوية سكر glacé باش تجي caramélisée شوية. OK، هذه on va la laisser ici. Voilà, et maintenant on va mixer les lentilles تاعنا العدس. ونقول لكم حاجة، ça va être le dessert du jour غدوه، كاع جوابنا يضربوا غدوه ان شاء الله الملفاي بالعدس. Bon، بسم الله. دوك نزيدو نخليه يكمل la crème fouettée هذيك، نديرو شوية la gélatine هنايا ونجيكم في la suite. OK، ما تقلقوش، حاجة مهمة. Bon، وجدنا كلش، la crème fouettée تاعنا طلعت. OK، on a mis du sucre، voilà on a mis، درنا السكر والعدس طيبته بالسكر، bonne quantité تاع السكر، طيبتوها à petit feu ونحيت له شوية الماء، درت له شوية quelques grammes برك تاع la gélatine agar-agar باش تشد هذيك la crème. هاهي هنايا، je refroidis ça. كي تبرد لنا هذه نخلطوا la crème هنايا. Les mesures ما نقدرش نقول لكم parce que tout dépend des quantités je vais gérer. La pâte feuilletée تاعي بعد نقطعها en petits rectangles هكا صغار. ندير la pâte تاعي هذه اللي جبتها، la crème plutôt، كاع اللي خدمتها، نديرها dans une poche et je vais monter des mille-feuilles، des vrais mille-feuilles، ومن بعد نذوقو ensemble. Bon، كي يبرد هذا نعاود نولي لكم. Bon، l'appareil تاعي بردتو تحت 30 degrés à peu près. OK، je vais incorporer la crème fouettée، elle est un peu sucrée، بشويه ونشوف. OK، c'est la première fois ندير هذه. شويه برك، un tout petit peu. Je pense que c'est bon. ما لازمش نديرو بزاف بزاف. Je vais la mettre dans une poche، نديرها في الفريجيدير تبرد شويه. Entre temps نوري لكم. On a coupé la pâte feuilletée تاعنا. On va couper ça en deux. Ça nous fait 1, 2, 3, 4, il y a 8. On va monter 2 déjà ونشوفو. OK. كي وجد كلش نعاود نولي لكم. Bon، كلش راه واجد، كملت. وراكم درت un petit sachet هنايا la crème تاعي. OK، dans une poche عندي un petit coulis de fraises، عندي le sucre glace، دوك نقول لكم علاش. عندي la pâte feuilletée تاعي باش ندير monter les mille-feuilles مقطعين. عندي شويه la framboise pour décorer. Je vais dresser une assiette شغل راح نبعثوها لل client. نفهمكم حاجه برك، الميلفاي حنا في الجزائر عندنا نديروا له هذيك ال glaçage هذاك وكاع، mais dans la gastronomie ما كاش ال glaçage، c'est que du sucre glacé الفوق. دوك نمونتي une assiette شغل راح نبعثوها للصاله، تبعوني وتشوفوا. هذا راه هبط شويه لتحت. باش ما يبوجيش. هذا c'est un millefeuille imaginaire تاع l'enfance تاعي في تيبازا، و je pense ماشي غير انا، donc la génération تاعي و peut-être بزاف les régions في الجزائر كانوا يقولوا الميلفاي بالعدس. خويا، الميلفاي بالعدس، un vrai millefeuille. نذوقو ياك، على بالي حبيتو نذوق، bien sûr نذوقو. Ceci dit، على بالكم كاين le Mont Blanc، le dessert le Mont Blanc يديروه ب la pâte تاع les marrons، وفي الجابون كاين بزاف les desserts يديروهم بالانكو. انكو c'est اللوبيا حمراء هذيك، يرحوها يديروها بها la purée et ça marche qu'avec les desserts، ياكلوها غير ب les desserts، عندهم des centaines de desserts بهذيك. Donc honnêtement ب la purée هذه تاع العدس، c'est احنا وكادر ذقنا حاجه وذقنا déjà و on s'est dit بلي c'est top، y a aucun problème يعني. OK bon، هذه على بالكم le client va essayer de goûter، OK. صحتي، يا بسم الله. والله العظيم y a aucun problème، tout est suffit juste de vouloir faire les choses. نقدروا. En cuisine aujourd'hui on peut faire tout ce qu'on veut. على بالكم il y a 45 ans للور كنا par exemple كون نقولوا لكم la glace تاع زيت الزيتون، الناس كاع تضحك، même انايا. Mais دركا tout est possible، tout ce qu'on peut imaginer on peut le construire dans une assiette. هذه la vidéo ماشي غير échec et mat، اكثر من échec et mat. Honnêtement هذه لازم تدعمونا فيها، بارطاجيوها maximum، ديروا لنا les pouces فيسبوك وفي يوتيوب. السلام عليكم et à la prochaine fois ان شاء الله.